السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وبصحة وعافية. صحة فطوركم، صحة سهرتكم ولمتكم مع عائلتكم وحبابكم والناس اللي غاليين على قلوبكم. البارح جبت لكم بوقالة للناس اللي زايدين le mois de janvier، واليوم جبت لكم فال وبوقالة للناس اللي زايدين le mois de février. Alors نتوما اللي زايدين في شهر فيفري، ادناو لهنا، اعقدوا، سموا بسم الله وصليوا على رسول الله عليه الصلاة والسلام. بسم الله بديت وعلى نبي صليت، عيطت يا خالقي يا مولاي، كمل لي في بوقالتي واش نويت. فالكم يقول: خرجت يوم الجمعة في يدي شعلة شمعة، تاباني صوت حنين، صوت المؤذن في السمعة، قال لي يا بنت السادات حاجتك النقضات. قلت له كم من مدة؟ قال لي من اليوم الغدا. ان شاء الله تعجبكم البوقالة والفال. ما عليا غير نقول لكم صحة سحوركم والسلام عليكم.